بدل ما تقعد تفكر هنزل ايه النهارده، ممكن يبقى عندك مخزن محتوى جاهز. في استراتيجيه توصلت لها اسمها الووترفول ديستريبيوشن ميثود، هدفها تعلي الكونتنت اوتبوت بتاعك وتزود البراند ريتش من غير ما تضطر تخترع العجله من اول وجديد. الطريقه دي ريبيتابل سيستم بيخلي قطعه كونتنت واحده هاي فاليو تتحول لاسابيع من الاستراتيجيك ديستريبيوشن. الخطوه الاولى ان انت بتحدد البيلر كونتنت بتاعك، والبيلر كونتنت ده هو الاساس بتاع الكونتنت استراتيجي بتاعتك. لازم تكون حاجه هاي فاليو ولونج فورم وفيها معلومات تقيله ودسمه. وامثله عن البيلر كونتنت زي مثلا الفيديوز اليوتيوب الطويله اللي بتعدي مثلا 10 دقائق، او مثلا نيوزليتر طويله انت بتبعتها عن طريق الايميل، او مثلا ارتكل بتنزل على لينكد ان او على فيسبوك بتكون طويله وفيها معلومات كتير دسمه. في سؤال مهم لازم تساله لنفسك عشان تعرف تطلع البيلر كونتنت ده: لو الاودينس بتوعي هيشوفوا حاجه واحده مني بس كل اسبوع، ايه الحاجه اللي انا احب اوريها للاودينس ده؟ يعني البيلر كونتنت ده لازم يكون ايفر جرين، لازم يعيش معاك على طول. يعني لازم يكون ليه علاقه قويه جدا بالنيش بتاعتك اللي انت بتتكلم فيها، علشان لما تيجي تعمل له ريبيربس واشرح لك ده قدام يفضل ليه قيمه دايما وحاجه ما بتنتهيش في يومين ثلاثه. الخطوه الثانيه بقى هي اسمها التنقيب عن الذهب، وهو استخراج المايكرو كونتنت من الكونتنت الكبير اللي احنا عملناه. مجرد ما تخلص الفيرال كونتنت ده وتعمل له ببلش، بتبتدي تقسمه لشويه قطع محتوى صغيره علشان تقدر توزع الحاجات دي على كل بلاتفورم. بقى المايكرو كونتنت ده انت بقى هتطلعه ازاي؟ تنقي اهم حتت في الكليب الطويل ده مثلا تكون ما بتعديش ال 60 ثانيه وتبتدي تنشرها على باقي المنصات. تنقي مثلا جمل معينه من التوبيك ده او من الكونتنت اللي انت عملته الطويل ده وتنزلها مثلا كسكرين شوتس فيها الكلام او كديزاينز او هكذا. ممكن برضو تنزلها على ثريدز او اكس، ممكن تنزلها على فيسبوك او على لينكد ان في شكل كاروسل مثلا. الخطوه الثالثه بقى هي تظبيط الفورماتس لكل منصه. كل بلاتفورم بنشتغل عليها بيبقى ليها الستايل بتاعها، وانت دورك انك تخلي فورمات كل فيديو بيطلع على كل بلاتفورم ان هو يكون باين انه ابن المنصه دي، يعني مش كونتنت متجايب ومعمول له ريبابلش في كل حته وخلاص. يعني مثلا التيك توك والريلز والشورتس وكده ليها ستايل، انما مثلا انت لو هتنزله على لينكد ان بشكل ارتكل لازم يكون ليه ستايل تاني خالص، او على فيسبوك لازم يكون ليه ستايل تاني خالص. لو هتنزله في شكل تويتس لازم يكون ليه ستايل تاني خالص. لو هتبعته بايميل مثلا لقاعده من العملاء عندك لازم يكون ليه ستايل تاني خالص. فانت لازم تكون فاهم البلاتفورم نفسها والكالتشر بتاعت البلاتفورم دي والاودينس بتوعها عاملين ازاي، علشان فعلا تعرف توصل لهم الرساله بالطريقه الصح. الموضوع مش ان انت تاخد الكونتنت او المايكرو كونتنت وتقعد تعمله ريبابلش وخلاص. الخطوه الرابعه والاخيره هي السيستم والتوزيع بقى نفسه. علشان الخطوه دي تبقى سريعه ومنظمه لازم تعمل سيستم للورك فلو بتاعك هيمشي ازاي. وانا هقول لك الاربع خطوات اللي انا توصلت لهم اللي هيخلوك تبقى ضامن دايما ان انت عندك سيستم كامل ومتكامل وانت ماشي بيه على المدى البعيد. اول حاجه هتنزل البيلر كونتنت بتاعك الاول اللي هو هيكون مثلا يوتيوب فيديو طويل، وفي خلال اول 48 ساعه هتبقى مجهز المايكرو كونتنت اللي انت مطلعه من الفيديو الطويل ده. تبتدي تعمل لهم سكادجول وتنزلهم على الاكونتس بتاعتك او باقي البلاتفورمز بتوعك. بعد كده بقى تبتدي تتابع الانجيجمنت بتاع الناس وردود افعال الناس على المايكرو كونتنت ده ايه، والحتت بقى اللي هي هتعمل اكسبوجر اعلى من المتوقع دي الحتت اللي انت هتمسكها وتعصرها جامد وتجيب اخرها. يعني الوينر كونتنت اللي هيطلع او من المايكرو كونتنت ده انت هتاخده بقى وتعمل له ريبيربس وتعمل له اناليسيز وتطلعه وتعمل منه حاجتين كمان مهمين جدا جدا جدا. اول حاجه ان انت تعمل منه ادابتيشن، وادابتيشن يعني مثلا الكونتنت ده تعمل له ادابتيشن ان هو ينفع بقى على كل بلاتفورمز. يعني مثلا اللي نجح على تيك توك هتعمل له ادابتيشن ان هو ينزل على لينكد ان بشكل مثلا كاروسل، او ان هو ينزل على فيسبوك بشكل ارتكل طويل مثلا. تاني حاجه ان انت تعمل له سكيلينج، والسكيلينج هنا انت ممكن تعمله بطريقتين مش طريقه واحده. اول حاجه في السكيلينج ان انت تعمل له ايتريشن، والايتريشن ان انت تاخد التوبيك اللي نجح ده وتعمل بيس اوف كونتنت شبهه بالظبط. يعني مثلا التوبيك ده نجح لسبب ان انت بتتكلم عن حاجه معينه او بتقول فيه جمله معينه، او مثلا بتتكلم عن توبيك معين زي مثلا 5 خطوات لازم تعملهم علشان تنجح في مجال الماركتنج، فلقيته حقق اكسبوجر عالي جدا. تاخد بقى البيس دي وتعمل منها توبيك تاني زي مثلا 5 خطوات لازم تعملهم علشان تنجح في مجال الكونتنت كرييشن. هنا انت بتعمل حاجه اسمها ايتريشن. تاني حاجه ان انت تسكيل بقى بالبيد ادز، وهنا انت بتشتغل ميديا باينج بطريقه عكسيه، بمعنى ان انت ما بتشتغلش ميديا باينج غير على الحاجات اللي اوريدي حققت اكسبوجر عالي، فانت واثق 100% ان انت لما هتصرف عليها جنيه هي هتنجح اصلا. انت مش محتاج غير ان انت تفهم جوه الادز مانجر ان انت تبلش كامبين، والموضوع هنا هيبقى فعلا نتائجه خرافيه. باختصار اسمها الووترفول ديستريبيوشن ميثود، وهي عامله زي الشلال. يعني انت بتبدا بالحاجه الكبيره وبعد كده بتبتدي تفصصها وتطلع منها الوينرز وتسكيل عليهم. وهنا انت هيبقى عندك سيستم مضمون جاهز ان انت تمشي بيه على طول. وصدقني الانجيجمنت والاكسبوجر اللي انت هتحققه من سيستم زي ده هتقدر تحقق منه ارقام خرافيه.